إنه طائر مميز يعرف بسرعته ومهارته في الطير. يكون صغير الحجم وعادة ما يكون له أجنحة ذات ألوان غامقة. يعمل عشاته في أماكن عالية. يكون صغير الحجم وعادة ما يكون له أجنحة ذات ألوان غامقة، ويشتهر بتغذيته على الحشرات الصغيرة. تكون طيراناته مهارة وسريعة، مما يؤثر له تحكما جيدا في الهواء. يحب هذا الطائر أن يعيش في جماعات ويحلق في أشكال المجموعة. أظن كذلك هو أبابيل. نعم. إنه ملك مغول معروف يعرف بفتحاته وحكمه، قد وسع دائرة المملكة وسعى إلى جميع الثقافات المختلفة. كان يعد حاكما وعادلا وحكيما وذكيا في أصله. أدرى نصيحات إدارية وسعى إلى التنمية في مجالات متعددة مثل الفنون اللطيفة والهندسة والتعليم. في حكمه كانت تكريمة العلم والفن محطة كبيرة، وأقام قوة عسكرية قوية، إن فتحته وعصره يحملان مكانة بارزة في تاريخ المملكة المغولية. لقد لعب دورا هاما في تأليف الفقه الإسلامي، تنسب إليه كتاب مشهورة في الفقه الإسلامي وزعت في عصره. برفع صاد. أظن كذلك وعلمني رحمه الله تعالى. نعم يا شيخ. إنه مخلوق يعرف بنفوره من الطاعة وإغواء الناس. كان من الجن ويعد من المتقدمين في عبادة الله. لما خلق الله الإنسان أبى أن يسجد له وعصى أمر ربه فتم لعنه يبذل جهودا كبيرة لإغواء الناس وتشويش أقدامهم على الطريق الصحيح حتى يبعدهم عن سبل الله. فهم وجوده وأثره يعد أمرا مهما لكي يستطيع الإنسان أن يعيش حياة صحيحة. برفع صاد يسمع الحكم. أظن كذلك. نعم يا شيخ. هو نبي عظيم بعثه الله إلى بني إسرائيل. كانت ولادته معجزة، إذ ولدته أمه بغير زوج، ومنحه الله الحكمة والعلم منذ طفولته. وكان يدعو الناس إلى التوحيد، وكان يشفي المرضى بإذن الله. كانت ولادته معجزة، وعبد مختار من الله، وسيعود قرب يوم القيامة. إنه معركة هامة حدثت بين المسلمين ومخالفين، وقعت هذه الحادثة قرب الجبل حيث هبط المسلمون نصرة في البداية، ولكن بسبب خطأ من بعض المخالفين استغل العدو الموقف وهاجم المسلمين. قدم كثيرا من الصحابة كشجاعة وتزكية، وأسفرت هذه المعركة عن خسائر كبيرة للمسلمين، ولكنها أعطتهم دروسا هامة مثل أهمية الاجتهاد والحكمة في التخطيط. أظن كذلك هو معركة أحد. نعم يا شيخ. إنه فاكهة حلبة معصرية يحبها الناس كثيرا في فصل الصيف، ولونها عادة أصفر وأخضر، وبها بذرة كبيرة في الداخل بمجرد تناولها يشعر المرء بحلاوتها وعطرها على اللسان. يا أخي أيضا
يشعر المرء بحلاوتها وعطرها على اللسان. تؤكل هذه الفاكهة الطازجة كما تستخدم في تحضير المشروبات والحلويات المختلفة وملك الأثمار. أظن كذلك هو الأنبات. إنه حيوان كبير وطيب يعرف بقدرته على العيش في الظروف القاسية للصحة. من خصائصه أنه يمكنه البقاء حيا لفترات طويلة رغم ندرة الماء. له سلام على زائد يمكنه من حفظ طاقته. يستخدم هذا الحيوان عموما للشد وحمل الأحمال، وحليبه يعد نافعا لاستهلاك البشري. قد أدى دورا مهما في تاريخ الإسلام خاصة في التجارة والنقل. نعم شيخ نعم. يا صديقي، إنه كتاب يكون مصدرا للهداية والحكمة ورحمة للناس. فيها قصص مختلفة ووصايا وقوانين للبشر التاريخي الصحيح للحياة. إن هذا الكتاب نزل من مقام عالي ويحققه قراءة السكينة والطمأنينة للقلب، وقراءته فصاحة وبليغة عزيزة. إنه علم يمكن الإنسان من التفكير الصحيح وفهم الأدلة بطريقة منظمة. يشمل هذا العلم أصولا وقواعد لتفكر الإنسان، وقواعد توفر التوجيه وفهم الأدلة بطريقة منظمة. يشمل هذا العلم أصولا وقواعد توفر التوجيه لفكر الإنسان في السمت الصحيح وفهم الأدلة في السمت الصحيح ليساعده على تحليل الحقائق بشكل أفضل وبلغ النتائج. يستخدم هذا العلم أيضا في الفلسفة ومواد أخرى، ويهدف إلى حماية الذهن من الأخطاء وتعزيز الاستدلال. أيضا قلت يا شيخ ما فهمت. وفهم الأدلة بطريقة منظمة. يشمل هذا العلم أصولا وقواعد توفر التوجيه لفكر الإنسان في السمت الصحيح ليساعده على تحليل الحقائق بشكل أفضل وبلغ النتائج. يستخدم هذا العلم أيضا في الفلسفة ومواد أخرى، ويهدف إلى حماية الذهن من الأخطاء وتعزيز الاستدلال. أظن ذلك هو المنطق. يا صديقي، هو أول الإنسان في العالم، وبعد ذلك وجد كل البشر خلقه الله تعالى بيده وكرمه. علمه الله وأعلن قدره على جميع المخلوقات. أسكنه الله في الجنة وأذن له في كل شيء إلا شجرة واحدة. ما فهمت شيء؟ اقترب من المذياع. ما فهمت شيء؟ هو أول إنسان في العالم، وجد كل البشر، فهمت؟ وخلقه كل شيء. هو أول إنسان وجد كل البشر، خلق الله تعالى بيده وكرمه. علمه الله وأعلن قدره على جميع المخلوقات. أسكنه الله في الجنة وأذن له في كل شيء إلا شجرة واحدة فوسط له الشيطان، وبعد ذلك أنزل إلى الأرض حيث كان سرية ستسكن. طلب المغفرة من الله فتقبل الله التوبة. وعدم الإسلام والسلام. نعم شيخ.